شوف، هذه boîte à vitesses manuelle، هذا هو البلاطو وهذا هو ال disque، هذا هو l'axe اللي كيدخل في ال disque وتيدورو. وبالنسبة لنا ملي كتوريك على l'embrayage راه كتوريك على هذه. اش هي؟ انه هاد l'arme هادي ملي كتوريك على l'embrayage كتخرج وكتدخل. donc ملي كتوريك انت على l'embrayage كتدفع هذه هنايا، اش كدير؟ كتوريك على هاد الدراس هادو باش يتفرقوا على ال disque ويدور libre في بلاصتو. ملي كتبقى مخلي رجليك اشنو كيطرا؟ هاد l'arme هادي كتبقى خارجه وديما موركه على ال disque، ديما ديما حتى كتاكل. donc ملي كتوريك على البلاطو اش كدير؟ كتحيد la pression على ال disque وال disque كيبدا يزلق وسط منها حتى كتولي حالته بحال ما هكا، شتي؟ حتى كيتطحن بحال ما هكا، وال disque تا البلاطو تا هو كيتحرق. puis وزيد هذا اللي تا هو ولا واكل الدق. donc هادي حيت كتخلي رجليك على l'embrayage. شنو رجلي على l'embrayage؟